السلام عليكم. حرفيا كان دخلكم معايا المخ تلقاو كان فكرتين، وانا الفكرتين هذوكم هزيتهم كلهم وحطيتهم في اليوتيوب. وبما انه الافكار نتاعي وفات وانا تو جيعان في اخر الليل، فاجا نوريكم الجانب المظلم اللي ما وريته لكم حتى مره، واكتشفوا مهاراتي في الطبخ. شوف، من الاخر ما نعرفش عليك يعني اذا هذا يتسمى vlog ولا لا. راني انا باش نكتب vlog خاطر من الاخر ال chaîne نتاعي يدبر. اخيرا خرجت من بيتي وقررت اني نعمل حاجة طبيعية كالعباد. برجولي ما عينيش نعمل عظم. تفرج العباد يشوفوك تحكي مع الكاميرا يحسوك باللي انت مهبول. فين هبطت من الدار نشري ونسيت الفلوس، رسلت لي عاودت رجعت هبطت وشريت. انا عارف الفاز تجي خايبه، مش انا ما تجيش خايبه لاقصى حد معناها من الخير. ما نعرف طيب شيء، راني juste قاعد نعبي في الماء كيكة عيني ميزاني الوليد او الماء غلي، ما نعرفش علاش قاعد نعمل فيه فيديو. انت شينا واحد مش يتقدر هذوما تو. نعم، تعرف شنية انا اول غلط اللي جاي فيه عميق. طيب انتو بقدرة من ربي سبحانه هبطوا الكعبيات وتحلت المشكلة. الشيء من الالوان كيف الكاميرا في الدنيا قاعد نشوف في حاجة ما قاعدين نشوف في حاجة، لكن مع اني انا انسان مغفل تو اكتشفت اللي انا لازم نشعل فلاش يجي الفيديو جو باهي. يا كم قولكم فكر النتيجة الاسطورية انتم. انا تو نجم فيديوهاتي هذوما ننافس سحس ولا شو اسمه هذاك، نجم ننافس كول تايم. خلينا نذوقوا خويا وتو نقول لكم الصحيح. الري بسم الله. لا لا لازم واحدة أخرى باش نحكم بالقديم. الحاجة الوحيدة اللي نحب نقولها لينا مانيش تاع كوجينة ولا ندومي كيز.